في البحر الأبيض المتوسط، جزيرة صغيرة، أرض واحدة لكنها مقسومة إلى نصفين، يفصل بينهما حائط صامت وألم لم يشفى. سافرت إلى هنا ظننت أني أزور بلدا آخر، لكنني وجدت نفسي أفتح جرحا قديما في صدري، جرحا لم يغلق منذ أكثر من قرن. جزيرة قبرص، فيها العاصمة الوحيدة في العالم المقسومة إلى نصفين. تسير فلا تدري هل أنت في الجنوب أم في الشمال، في بلد أم على حافته، في السلام أم في هدنة طويلة الأمد. هنا لم يخرج أحد منتصرا من الحرب. يمر الناس كل يوم بمحاذاة الجدار، ينظرون إليه كما ينظر المريض إلى دوائه المر، يعلم أنه يكرهه ويعلم أن الشفاء ليس فيه، لكنه تعود عليه. في نيقوسيا، المدينة التي لم تقبل أن تقسم ولكنها انقسمت، وصار الانفصال شيئا عاديا مألوفا وكأن شيئا لم يكن. كل زاوية في المدينة تحمل وجهين، كل باب يفتح على ذاكرة مغلقة، وكل حجر يسأل لماذا لم نستطع أن نعيش معا. فبدأت أبحث عن الوجوه، عن الناس الذين يشبهوننا، لغة مختلفة نعم، لكن أحلام متشابهة، والألم مشترك. فهمت حينها أن الانقسام ليس قضية أرض فقط، بل هو جدار داخل القلب، يصمت حينا ويئن في الخفاء. هنا لم تبنى الحدود بالخرسانات والأسلاك الشائكة فقط، بل بالخوف، بالحذر، بالذاكرة الممزقة. عندما أرادوا أن يقسموا هذه الجزيرة الصغيرة مزقوا القلوب قبل الخرائط. وهنا تساءلت، هل مر سايكس وبيكو من هنا؟ ومع كل خطوة كنت أرى انعكاسا لما جرى لنا نحن العرب حين وقعنا في فخ التقسيم، حين رسمت لنا خرائط بحبر من دم الخيانة، فشتت التاريخ وتفرق الحلم وضاعت البوصلة. وضاعت البوصلة، وضاعت البوصلة، وضاعت البوصلة، وضاعت البوصلة. مهلا، الوحدة ليست مستحيلة، لكنهم موهمون أنها كذلك. أقنعونا أن الاختلاف خطر، وأن القرب تهديد، وأن الأخوة عبء لا يحتمل، رغم أن لنا دين واحد، لغة واحدة، تاريخ طويل من الضوء وإن جرى عليه الغبار. لكننا تركنا العدو يرسم لنا خارطة الكراهية ويغذي الطائفية، حتى صرنا نعيد تقسيم المقسم بأيدينا. في قبرص تذكرت أننا متشابهون، نحمل ذات الهم وننزف من ذات الجرح، فالانقسام لا لون له ولا لغة له، إنه الموت ببطء. نحن لم نخلق لنتقاسم الحقد، بل لنتقاسم الحياة. ولكن إن كانت قبرص مرآة الانقسام،
فهي أيضا مرآة لما يمكن أن نكونه حين نقرر أن نرى بعضنا من جديد. الجدار لا يزال واقفا، لكنه يهتز كلما ابتسم وجه لطفل في الجهة الأخرى، كلما امتدت يد بلا خوف، كلما تساءل أحدهم بصوت خافت: لماذا؟ رأيت في العيون حنينا، لا إلى ما كان بل إلى ما يجب أن يكون. أناس تعبوا من الكراهية، من التكرار الأبدي للوجع، من أن يورثوا أبنائهم الخوف بدل الحب والحدود بدل الجسور. قبرص رغم جراحها لم تفقد إنسانيتها، ظلت شاهدة على عبث الحرب، لكنها لم تستسلم له. وربما حين نمعن النظر في هذه المرآة، حين لا نخاف من صورتنا المكسورة، حين نعترف أن ما يجمعنا أكثر بكثير مما يفرقنا، ربما حينها فقط يبدأ الجدار بالتشقق، لا بالحروب بل بالوعي، بكلمة، بنظرة، بصوت لا يصرخ لكنه أبدا لا يصمت أمام الظلم. ربما لا أملك الحل، ولكني أرفض أن أقبل الجدار.